عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد ميلاد تامر حسني. أعرف الأغنية المعبرة عن برجك من أغاني نجم الجيل. يعد النجم تامر حسني أحد أهم المطربين، ليس في مصر وحدها وإنما أيضا في العالم العربي كله، وذلك بما قدمه على مدار مشواره الفني من ألبومات وأغاني متنوعة عبرت عن أجيال متعاقبة من الشباب وجدوا فيها أنفسهم بتنوعها وتباينها الذي كان مسار إعجاب الملايين من جمهوره. وبمناسبة احتفاله بعيد ميلاده الذي يوافق اليوم 16 أغسطس، يمكنك معرفة الأغنية التي تعبر عن شخصيتك وفقا للسمات الشخصية التي تميز برجك الفلكي. أول برج معانا هو برج القوس، والأغنية عيش بشوقك. برج القوس عاشق للانطلاق والمغامرات ويكره القيود والالتزامات، ودائما ما يعيش بمقولة اصرف ما في الجيب يأتيك ما في الغيب. برج الحمل، الأغنية أرجع لك يعني حرق الدم. من المستحيل أن تقنع برج الحمل بالعودة إلى أمر انتهى منه، سواء في علاقات عاطفية أو صداقة أو حتى عمل، فهو دائما ما يدمر خطوط الرجعة. برج الحوت، الأغنية بعيش. من الأبراج الرومانسية التي لا يمكن أن تعيش دون قصة حب، ومواليد برج الحوت لا يمكنهم النسيان وتخطي العلاقات العاطفية بسهولة، لذلك يميلون أكثر للرجوع للحب القديم. برج العقرب، الأغنية يانا يا مفيش. رغم حرصه على كتمان مشاعره، إلا أن برج العقرب معروف بغيرته الشديدة التي لا يمكنه التحكم بها، ولا يقبل أبدا أن يشاركه أحد قلب أو حياة حبيبته، ليس فقط بسبب حبه لها وإنما لأنه لا يقبل ذلك على كرامته. برج الميزان، الأغنية حضن الغريب. يتمتع برج الميزان بثقة شديدة بالنفس لأنه يعرف قيمته جيدا، ويثق أن الحبيب السابق إن خسره فقد خسر حبا لا يمكن أن يعوض. برج السرطان، والأغنية لو خايفة. يتمتع برج السرطان برومانسية مفرطة، وهو بالفعل مستعد لأن يفعل المستحيل لإرضاء حبيبته ومنحها ما تحتاجه ماديا ومعنويا، حتى لو ضغط على نفسه ليحقق لها ما تريده. برج الدلو، والأغنية اعتذر لي للي هيجي بعدي. يثق برج الدلو بشدة في نفسه وفيما يقدمه للحبيب، ويثق بأنه لا يمكن تعويضه، وفي الوقت نفسه لا يغادر قبل أن يتأكد من أن ما يتركه لا يستحق البقاء. برج الثور، الأغنية بغير عليها. يعرف مواليد برج الثور بغيرته الشديدة ويعتبرها جزءا من شخصيته واحترامه، ولا يخفي ذلك ولا يحاول كتمان مشاعر غيرته حتى لو بدت مبالغ فيها بالنسبة للآخرين. برج الأسد، الأغنية انت نسيتي نفسك بثقة تميل نحو الغرور. لا يقبل مولود برج الأسد الرفض على الإطلاق، ولا يقبل من الحبيبة أي شيء يجرح كرامته ولو حتى انتقاد عابر. برج الجوزاء، والأغنية حبيت اتنين. برج الجوزاء المعروف بهوائيته الشديدة وتقلب مزاجه، قد يصل الأمر معه إلى المشاعر والحب، ويشعر بالكثير من التخبط أمام الخيارات المتعددة التي لا يمكنه حسمها بسهولة. برج العذراء، والأغنية حبيبي وانت بعيد. مولود برج العذراء من الأبراج شديدة التعلق بالطرف الآخر، وقد يصل الأمر إلى حد الحصار، لذلك فإنه يحاول طيلة الوقت أن يكون بقرب حبيبه، وإن ابتعد عنه يحرص على التواصل معه بالمكالمات التليفونية التي تعبر عن اشتياقه. برج الجدي، الأغنية كمل لوحدك. يتميز برج الجدي بالتزامه وتحمله المسؤولية في العلاقات العاطفية
ولكن مولود برج الجدي شديد الجدية في العلاقات ولا يغفر الأخطاء بسهولة، ويفضل الانسحاب عن أن يكرر المحاولات في أشياء يشعر أنها لن تتغير.